السلام عليكم. بالنسبة l'appartement هي هذه للبيع، المساحة ديالها 64 متر. l'appartement كتكون من الصالون، يعني double salon، فيها بيت النعاس، بيت الدراري، la cuisine والدوش. بالنسبة ل l'appartement فيها كلشي، يعني l'appartement ما تشرات بالشهوه، تصوبات بالشهوه، يعني اي حاجة غتمناها كاينه فيها. فيها القبص، يعني الدار كلها قبص، كلها plâtre، كلها décoration. بالنسبة للاضاءة راه كتغير، انا غنوريكم الاضاءة ديالها كتغير، يعني عمرها ما تطلع لك في راسك. بالنسبة l'appartement فيها الخيال، فيها القبص. بغيتي الباركي كاين الباركي، بغيتي الخيال كاين الخيال، بغيتي ال bardage كاين ال bardage، بغيتي الرخام في الطواليت في الدوش كاين الرخام في الدوش. les rideaux كلهم ديال الدار électriques، كلهم، يعني هادو كلهم électriques وكلهم مبدلين، يعني كلهم تبدلوا بالطابليات ديالهم، بالموتور ديالهم، بكلشي ليهم. donc هنا راه كيطلعوا وكيهبطوا. بالنسبة l'appartement voilà هي هادي، وري l'appartement ديالنا كتواجد في قصبه الامين جوج. اول حاجة بانه هاد السكن ماشي سكن اقتصادي، يعني قصبه الامين فيها جوج الانواع تاع السكن، فيها الاقتصادي وفيها هاد les appartements. اهم ما يميز هاد l'appartement انه كاينين جوج في الطبقه، يعني غير نتوما جوج اللي كاينين في الطبقه، يعني l'immeuble كله فيه تسعود سكان، تسعود ديال السكان. دابا نوريكم المرافق ديالها، الجرده ديالها، البلايصه فين كتواجد، غنوريكم كلشي باذن الله. voilà اي حاجه، الاضاءة كتغير. المهم هنا في ال couloir normalement كان حيط هنا هرست الحيط باش يلاه تبقى الدار open، يعني كتبقى محلوله. بالنسبة لل couloir كتقدر تغير الاضاءة كيف ما بغيتي. voilà المهم انا غنوريكم حاجة بوحده. المهم ترجعوا للصالون ديالنا، حتى الصالون الاضاءة ديالو كتغير كلها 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 كلها، يعني كلها فيها الخيال، كلها فيها القبص. نمشيو لبيت النعاس. البيت النعاس هو هذا، très simple، فيه الباركي هذا راه عود ماشي جيرفليكس، يعني الباركي هذا راه كيبقى عود، فيه 8 مليم، يعني مزيان 8 مليم. voilà la chambre ديالنا هي هذه، فيها القبص، القبص كلها بالقبص، صباغه اللي assortie، يعني très simple. فيها ال papier peint يعني في الحيط، فيها ال papier peint، تي فيها les rideaux électriques تا هما مبدلين. هاد l'appartement كتطلع على الجامع ديال قصبة الامين جوج، الجامع ديال قصبة الامين جوج، وحتى le style ديالها كيتبدل. يعني مثلا في الاضاءة الى الشغل الاضاءة ديالها بحال هكذا، نحاولوا نغيروا لها الاضاءة ديالها، يعني يتبان لكم la chambre ولات فيها اضاءه اخرى، يعني بيضاء، كاين الابيض وكاين الصفر. هنا كاينين جوج ديال les spots بيضين والاخرين كيبقاو صفرين. alors حنا غنرجعو للصفر. voilà المهم نبين لكم حاجة بحاجة باش نوريكم الدوش، نوريكم la cuisine، فيها الالومنيوم، فيها كلشي كلشي كلشي. هاد الدار هادي تعودات في الصباغه كلها، تعودات في l'installation ديال الضو ديالها كلها، تعودات في القبص كلها، تعود فيها كلشي كلشي، les rideaux électriques كلشي تعاود فيها، ال papier peint كلشي تعاود فيها، كلشي كلشي كلشي. donc هنا راه كان حيط حيدناه. voilà بالنسبة للاضاءة انا غنوريكم جميع انواع الاضاءات اللي كتخيل، كلشي كيتبدل باش الدار عمرها ما تطلع لك في راسك، وكيبقى يتبدل le style تاع الضو ديالها. هادشي كله مصوبه انا بالعشق، يعني ما يمكنش واحد غيصاوب هادشي بالعشق وغيبغي يبيع الدار غير شي ظروف. المهم حتى اللي غيجي يشري مع عندنا الدار ان شاء الله غادي نوريو الظروف علاش بغينا نبيعو هاد l'appartement باذن الله. هذا الدوش انا غنوري لكم. المهم اول حاجة بغينا نوريكم les styles تاع الضو اللي كاينين في هاد الصالون، غنوري لكم كامل. شوف دابا هذا هو les interrupteurs. donc انا دابا كنا غنبدا نغير في الاضواء. اول حاجة الدار هي شعلات، نحاول نحيد هاد الاضاءة هادي، انا بنحيد هادي كيف ما شفتوا. دابا حنا درنا الاضاءة الاخرى les spots، يعني les spots كاينين هنايا، كاينين اللي في الجناب، كاينين اللي في الجناب. donc دابا كاين حنا درنا les spots، نحاولوا نحيدوا les spots ونديروا شي style اخر تاع الاضاءة. alors نخليو هادوك لي الوسط. donc شوف دابا هو تغير الاضاءة تاع المنزل، شو كي ولات الاضاءة كلاسيكية. وهنا راه séparé، كاين القبص اللي قاسم هاد الصالون، يعني دوك les spots كيشعلوا بوحدهم séparé، يعني كيشعلوا بوحدهم. راه قدام كاينين شي ست ولا سبعة الشعلات اللي كاينين هنايا كتغير. alors نمشيو شي اضاءه اخرى. هنا كاينه التخير، التخير كتحكم لها في الضو ديالها كيف ما بغيتي. شي الصالون كيفاش كيولي تقدر تحكم حتى كيف ما بغيتي. وعاوش كاين عندنا، المهم كاينين جميع انواع الاضاءات اللي طيحوا لكم على بالكم. هنايا تقدر تشعليه. دابا هنا راه شعلنا كلشي كلشي. شوف الصالون ملي كيشعل كله كيفاش كيولي. يعني عندك هادو بوحدهم séparés اللي بالصفر كيقدروا يشعلوا مو هادوك la boîte تاع ال LED. كاين عندنا هادوك اللي في الجناب حتى هما كيقدروا يشعلوا بوحدهم. كاين عندنا الضو séparé حتى هو يقدر يشعل بوحدو. وعاود عندنا les spots هادوك بوحدهم يقدروا يشعلوا بوحدهم. يعني انت الدار كتحكم ليها في الضو ديالها كيف ما بغيتي. بغيتي ديرها صفراء، صفراء غامقه، بغيتي ديرها بيضاء، عمر ما كطلع لك في راسك. وهنا كاين ال bardage وبديل الرخام، يعني بديل الرخام وهذا les meubles ديالو. كتجي لهنا كاينه طريحه زوينه. en même temps هنا كاينه la cuisine، كاينه chambre اخرى من اللي دابا نصورها لكم باذن الله. المهم اي حاجة بغيتيها، ال bardage، الخيال، القبص électrique. الدار فيها الباب ديال الحديد اللي على برا مصوبينو، والشراجم راه فيهم كلهم مصوبين فيهم ديال الحديد ديالهم، يعني الحديد تاع الشراجم ديال الدار كلها، والباب ديال الحديد حتى هو راه مصوب. voilà la cuisine مصوب لها الالومنيوم. الدوش غنوريكم داك. بالنسبة les rideaux راهم électriques، راه معودين كاملين. هادو راه الطابليه ديالهم كلها معوده، يعني هادو ديال الدار كامله، يعني كاملين ديال الصالون، ديال البيت النعاس، تاع البيت الاخر. donc هادو راهم électriques. voilà. وبالنسبة للدار كطل على المسجد، راه هو المسجد كيف ما كتشوفوا راه هوايا، يعني كطل على المسجد. هنا كاين parking، يعني كتقدر تحط الطوموبيل ديالك. والمسجد راه هو هذا ديال قصبة الامين جوج، يعني كطل عليها. و les rideaux électriques راه في الدار كاملين فيهم les rideaux électriques. voilà.